هيا هاك تشرب ال sirop تاعك، ها باه يرتاح وليدي. ما نشربش، ما نشربش. وشني؟ ما تشربش؟ ما مر مر، ماهوش بنين. اها، حلو حلو، ماهوش مر. والله ما نشرب يا اخي، شربت البارح، ما نشربش. ما تشربش؟ ما نشربش. صافي، قلت لي ما تشربش، معليش، دوك نعيط للغولة. الو، ها الغولة، هو ما حبش يشرب ال sirop، جا الدواء، ما حبش يشرب الدواء ومن الصباح هو يقلق فيا. ها جاية تديه. خلاص خلاص، قول لي دوك نشرب، دوك نشرب. ها احبسي يا الغولة، ما تجيش، احبسي، وراح يشرب الدواء، وراح يشرب وليدي عاقل. ايه خلاص، ما تجيش ما تجيش، هاو شرب هاو شرب. خلاص نشرب نشرب، خلاص، قول لها ما تجيش. ها خلاص الغولة، وشرب الدواء وشرب. كون كش ما يزيد يدير ولا ما يشربش الدواء نعيط لك ارواح يديه. السينوجا، او هذا خمار ما يتكلش، القش ما يتكل، ما يلعبوا به، نحي فمك. ما اعطيني اعطيني. اوف، هو قلت لك القش ما ياكلوه ما يلعبوا به، لكن تجوع تاكل خمارة. ها وراه الخبز. يا ماما. وش بيه سينوجا؟ لا راهو يبكي، وش درتي له؟ يا ما وقاعد ياكل لي في قشي، واش تحوسي ندير له؟ انتي لا تحوسي ليه ياكل قش ولا ها. يا اخي كي تشوفي فيه طفل صغير، طفل صغير يا دين الله تعدي بيه، خليه ياكل. ها خلاص، اما سمعي لي، هاك هاك السينوجا، كول بصحتك كول، ولا ما شبعكش الخمار نجيب لك زوج قاشر. وليدي سينوجا وليدي، كول ياكل وليدي، باهي كباري ولي راجل، كول خليه ياكله. اسمع الهانية، اليوم لازم الكارطي نلهبوه، نشعلوا فيه النار، تعرف. هذه بلا ما تقولها الدهماني، وش بيك؟ déjà هي فرصة في العام ونزيدو نراطيوها اليوم، المحارق بالكراطن. هذه حاجة باينة لهن، راك تسمع المحارقة، ها مسخفوني déjà، على بالك بلي والله ما شريت محرقة. ما تحير روحك من والو الدهماني، راني شريت ليا وشريت بالزايد، لو انت راح تشري هات سواردك نبيع لك انا خير. نتكل عليك. والله غير متني الدهماني، وش بيك هذا؟ هيا d'accord، هيا العشوة ان شاء الله. 2 hours later. هاني جبت لك السلعة الدهماني، بسم الله، هذو الشمع وهذو الشكاوي وهذا البخور وبريكة. يا اخي قلت لي شريت وتكل عليا وما تخافش، هات جد سواردي هات. هاني ما شريتش، راني مديت للحاج المجيد شرانا. لا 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 لا. الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا مسلمين. الحمد لله بفضل الله، يعطيك الصحة الزوجة. بلا مزية المجيدة، هذا من واجبنا، كيما نطيب لكم انا وما نقومش بكم انا، شكون يقوم بكم؟ يا هاني نغفل مني لقاك تزوجت عليا والله. بصح عندك اليوم المواعن بزاف الغسيل، ربي يقدرك برك. المعنى عندي قرمية، الله الله تبارك الرحمن، وخاف من المعنى والله غير دوك تعطيهم رمشة من العين بغسلة انت وتحير، دوك تغسلهم كي الفحلة.